عليكم، ça va؟ كي دايرين؟ كي دايرين مع الصحه؟ تنستعذر لكم وتنقول لكم انا نهضر ولكن واحد شوية عيانه، شكوى في الله. المهم جيت باش نجاوب على واحد السيد خلى لي واحد message على قبل الجنسيه، واش فيها شي مخالفات اللي تخلي الجنسية ما يعطيوهاش ليك؟ لا، كاينين مخالفات ولكن هما ما كاينينش وما كاتبينهمش وما محدينهمش. هاد المخالفات اللي يمكن واحد يديرهم ولكن هو ما قصدوش باش يديرهم او لا شي حاجه. المهم هما تيكونوا عنده في السجل الاجتماعي ديالو او السجل المدني ديالو، تيكونوا مقيدين عنده. الاولى، انا تنهضر على الناس اللي باغيين يديروا الجنسية وتكون يعني يدفعوا ياخذوا، ما عندهم حتى شي صداع، ما عندهم حتى مشاكل والو. يقدر الا كانت عنده غير السيارة ديالو ومشى فوق 30 كيلومتر وشداتو الكاميرا، تتبقى هذيك واحد ال point noir، يعني واحد النقطة السوداء عنده فسميتو في السجل ديالو. كاينين بزاف الجنح ولكن ما تيقولوش لكم شنو ما تيقولوش شنو هما. ها انت الا كنتي عندك هذه، كانت عندك هذه ما غاديش تاخذ الجنسيه، او لا درتي هذه ما غاتاخذ الجنسيه. لا، هي الواحد الا كانت عنده شي حاجة او لا شي سوابق او لا كان عنده شي مخالفة يخلصها. يعني عندك واحد 6 شهور من انت تت préparer الوراق ديالك وانت تدير وانت تتصايب في ال dossier ديالك. يعني شنو؟ بحالاش تقلب ديما، تقلب ASTM ديالك، تتقلبها، تقلب الملف المدني ديالك، ديما تدخل ليه. الا كان شي ورقة تخلصها، الا كان شي حاجة معطلة تخلصها، كان عندك شي l'huissier او لا شي حجز ولا شي حاجة تخلصو، يعني تحيد باش يحيد لك الوسخ. وتسنى عاوتاني، الا كان عندك شي جنحه او لا كان عندك شي قضاء او لا كنتي متابع من شي حاجه، تسنى خويا بشوية وبشويه عليك تيتنقى لك السجل المدني ديالك، وعاد سير خذ الجنسيه، او تسنى شوية واحد العام او 6 شهور بين ما القضية اللي عندك او لا المخالفة اللي عندك شوية بعدات من الشهور الاولى، وسير دير محكمة وخذ واحد المحامي ودير رد الاعتبار. شد محامي، دير رد الاعتبار، دير المحكمة عادية وخذ رد الاعتبار ديالك باش تكون هذيك، باش ملي تيضربوا في الوراق ديالك ويلقاو عندك شي وسخ تتقدم معاه رد الاعتبار ديالك. في حاله هادو الحالات الا كانت عندك شي حاجة سهله. اما علاش ما غاديش يعطيوك الجنسيه؟ الا كنتي قاتل، كانت عندك اغتصاب، كنتي مزوج ودوزتي مع المراة او المراة دوزت مع الراجل سنه. كاين بزاف العائلات تدوز مع راجلها سنة ويكون عنده الجنسية وتبغي تفارق معاه، حكا دار ليا فعل ليا ترك ليا. تينوض الراجل تيدير المحكمة اولا باش يطلق، تيقول حكا راه شفتها دايرة بانت ليا او لا بان ليا هذا الراجل على قبل الوراق باش هو معايا، يعني او لا راه هي على قبل الوراق باش هي معايا. تيبقى هذاك واحد ال point noir تتكون عندك في السجل ديالك، سواء المراة سواء الراجل. هذه من ناحيه. نهار اللي تتبغي تاخذ الجنسية ديالك تيطلع هذيك الشكاية اللي شكات ديك المراة او لا الشكاية اللي شكا داك الراجل تطلع لك في ال dossier، راه هذا خصك تجيب رد الاعتبار. تنوض دير المحامي ديالك ودير المحكمه، ما سهله، ماشي شي حاجة صعيبه، وتتاخذ رد الاعتبار ديالك، تجيب بان لا راه انا خدام وانا هادي وانا هادي، يعني تعطي بانك انت راه مواطن صالح لهذه الدوله، ماشي جيتي على قبل شي حاجة او لا ما جاتش على قبل شي حاجه، راه انا مواطنه صالحه بان انايا. تتعطي واحد ورقه، هما خصهم اثبات بانك انت اندمجتي في هذه الدوله، بانك انت ماشي خطر على هذه الدوله، ماشي ارهابي، ما عندكش لا سجل مدني، ملف مدني خايب، ما عندكش لا ملف عدلي موسخ. يعني خصك تجيب شي حاجة اللي الوكيل الملك ملي غادي تحط قدامه ال dossier ديالك غيكون باين ليه زوين، فهمتي؟ ويبان ليه بان راه هذا المواطن او هاد المواطنة بانها راه باغا بصح الجنسيه. غندوز لواحد السؤال اخر اللي سولوا لي واحد الاخ في الفيديو اللي درت قبل من هذا. شنو هو يا تدوي ليا؟ قال لك على قبل اللغه. خويا، انايا تنقول لك حيت انا في المنطقة فلامانيا، المنطقة فلامانيا حنا ما تنقراوش ال flamand اولا الهولندية ما تنقراوش بلادنا، تنقراو يمكن المانيا، الناس تيقراو المانيا، الاسبانيوليه، الفلامانيه قليل الناس اللي تيقراو الهولندية في البلاد ديالهم. انا تنهضر لك الوراق اللي كنت جمعت انا وجبت المستوى الدراسي اللي عندي بالفلامانيه، باش نكون انا تنتحاور مع الناس اللي مخدميني، ال patron ديالي اللي باغا نمشي la mutuelle ديالتي تنهضر بالهولنديه، يعني بالفلامانيه، تنمشي نتقدى وانا تنعرف كيفاش النطق ديالها وكيفاش نرد عليهم. يعني واخا كلمات صغيرة ولكن انا تنتحاور، يعني مندمجه في هذا المجتمع الهولندي او لا هذا المجتمع الفلاماني. هذا الشيء علاش قلت انا المستوى الدراسي ديالك. اما الا كنتي، حيت كاينين الناس اللي تيجيو الله يحسن العوان، كاينين الناس اللي جايين من المغرب او جايين من شتى الدول او شتى القارات، ما تعرفوش الفرنساويه، تيجي يقراو واحد عام او عام ونص باش تيتعلموا langage مع الناس، ال patron ديالو دير هادي، مد هادي، عطيني هادي، يعني كيفاش تتحاور، يعني انت مندمج في هذا المجتمع، تتجيب واحد المستوى الدراسي. انا ما تنهضرش على الناس اللي قارين، اما الناس اللي قارين quand même ملي غادي تمشي راه غادي تجيب لهم بانك خدام، بانك الدبلوم ديالك، بانك الناس اللي قاريين جايين قاريين من المغرب كاينين بزاف. ها ولو ان حنا تنجيبوا الدبلومات معنا من المغرب وتنجيبوا بزاف د الحوايج معنا من المغرب اللي قريناهم، ولا بد تدير عام ديال اللغة ديالك هنايا، اللغة يعني تتقرا باش غادي تتاهل وغيعطوك خدمة زوينه، تجيب bachelier تجيب، ولا بد هذاك العام ديال اللغة تديرو، ولو انك تكون ما عرفت اشنو في الفرنساويه، تجي هنا تدير اللغة عام، يعني هو تتقرا وتتزيد باش تيعطوك ملي تتسالي تيديروا لك l'équivalent ديال الدراسة ديالك، شنو غيعطيوك اولا شنو غتاهل هاد البنادم اللي قدامنا. عطينا bachelier plus 2 plus 3 وعطينا مع l'équivalent، درنا l'équivalent ديال هاد الدبلوم اللي عنده، شنو غنعطيوه يتخصص اولا شنو غيتخصص باش يزيد يقرا، اولا المهنة اللي غيكون فيها، يعني banquier، يكون في la commune يخدم، يكون يبغى يكمل الدراسة ديالته في الطب. يعني مهم انا عطيتك غير فكرة على الوراق اللي انا جمعت. وتيكون بنادم في المنطقة الفلامانيه خصو يجيب ضروري واحد الاثبات بانه هو يا مندمج مع هاد الناس اللي هو عايش فيهم. حيت ها انت مشيتي لالمانيا، انا ما تهضرش بالالمانيا، obligé غندخل ندير الدراسة ديال واحد 6 شهور او 7 شهور باش نعرف langage، باش نعرف عيس خافت في الزنقة خصني نقول لهم aidez-moi، نقول لهم فهمتي، كاين واحد الكلمات اللي خصنا نتعلموهم باش نهضروا، فهمتي. انا تنهضر خويا وراه قلتها، قلت لك حيت انا في منطقة فلامانيا جبت واحد 3 سنين ديالتي اللي قريتها باش نندمج، باش نخدم، باش نكون ما نكونش اي واحد ندي معايا دائما مترجم. شحال قدك غادي معاك مترجم؟ ضروري يكون عندك واحد ال niveau ديالك. وهي زوينة واحد ما يكونش قاري وتيدخل يقرا الهولندية تيتعلم tout de suite. هذا من جهه. اما كاينين الناس اللي داروا تجمع عائلي لوالديهم، يعني الناس الكبار، يعني مراة كبيرة جابتها بنتها او لا جابها ولدها وبغى يدير ليها الورق ديالها، شنو خصو يجيب ليها؟ هي راه باينه، يعني المراة كبيرة ما غندخلوهاش تقرا، باينة غنديروا لها حنايا اللي محملين بها، حنايا اللي هذا، حنايا اللي هذا، ما غاديش تاخذ لا من OCMW، ما غتمشيش l'assistance sociale، ما والو. هذا في اطار اللي انا غنتحمل بامي او لا انت غتحمل بامك، هذا موضوع اخر غنطرقوا فيه في فيديو اخر. المهم كانت هذه واحد جواب على واحد جوج ديال الاسئله، وسمحوا لي حلقي ما يمكن ما تنتمنى تسمعوني. هادشي اللي كاين على هاد جوج السؤالات اللي جاوني، ومرحبا لاي واحد اللي غي يبغي شي سؤال ولا شي حاجة يتطرق ليه. وعلى فكرة واحد السيدة قالت لي لا انا خديت الجنسية على 3 سنين في بلجيكا. OK، ملي سولت هاد المراة قالت لك لا خداتها في 2013 و 2013 2013 2013. اختي نجاوبها، 2013 كان القانون زوين، دابا القانون صعب بزاف عاد. المهم هذا واحد الموضوع غنطرقوا ليه ان شاء الله في مرة اخرى، وتنتمنى الاخوان اللي مصيفطين لي الاسئلة ديالهم نكون فدتهم، ولا كاين شي سؤال اخر مرحبا، الله يعاون، bye bye.